اوعى تكتب قايمه، اوعى تكتب قايمه. ابوها يقول لك احنا بنضمن مستقبلها، قول له ليه؟ هو انت واخدها تجاره؟ عايز تجوزها شهر ولا شهرين وبعد كده تاخد اللي ورايا واللي قدامي وتاخد شقة عمري وفي الاخر تاخد كل حاجه وترميني في الشارع؟ ايه وتأمن مستقبلها ليه؟ هي تجاره؟ بلاش قايمه. عايز مراتك تعيش معاك، عايز تعيش العمر كله فرحان وسعيد ومبسوط مع مراتك، يبقى بلاش قايمه. جهز شقتك على قد ما تقدر زي ما الشرع قال، اديها مهر في ايديها تعمل بيه اللي هي عايزه تعمله بتاعها، تمام؟ ملك خاص ليها مالكش دعوه بيه، واكتب لها مؤخر. الشبكه حاجه رمزيه، دبله وخاتم ومحبس حاجه زي كده، تمام؟ والمهر اللي تديهولها تجيب بيه دهب ما تجيبش بيه مش مهم، ده بتاعها هي. بلاش قايمه. المطبخ مش هيكلفك كتير، الاجهزه مش هيكلفك كتير، انت مش محتاج الا الضروريات وبس، انت محتاج حاجات بسيطه. جهز شقتك على قد ما تقدر، تمام؟ فلوس الفرح اعمل بيها المطبخ، بلاش قايمه. تكتب قايمه على نفسك ب 300 400 و500 الف جنيه ليه؟ سنه، شهر، 2 3 سنه بالكتير قوي، وترفع عليك قضيه وتاخد اللي وراك واللي قدامك، ولو خلفت تاخد منك الشقه بالعفش بنفقه شهريه. اوعى. يقول لك احنا نضمنك ازاي؟ قول وانا اضمنك انت ازاي؟ لما انت عايز تضمني انا اضمنك ازاي؟ احنا عايزين نعرف اذا كان، عشان بس ما هو ده اللي بيحدد ان انت كويس ولا مش كويس. كويس ولا مش كويس؟ هكتب على نفسي مبلغ مهول زي ده عشان انا بس اثبت حسن نيتي. طب وانت بنتك دي انا اعرف منين انها كويسه؟ ممكن تطلع بنت 60 كلب، اعرف منين؟ ممكن تطلع فيها العبر، اعرف منين؟ اوعى تكتب على نفسك قايمه. واوعى تنسى انك تكتب في عقد الجواز وانت بتكتب الكتاب ان الزوج هو صاحب كل حاجه، جميع المنقولات ملك خاص للزوج، والزوجه ليس لها قائمه منقولات وليس لها ان تطالب بقائمه منقولات المثل. بلاش قايمه. اللهم بلغت اللهم فاشهد.